السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ النهاردة في النموذج الخامس. أول سؤال بيقولك 5 زائد 7 جذر الاتنين ناقص الأربعة زائد جذر الاتنين. طيب هنحل الأول جذر اتنين مع الجذر الاتنين وبعد كده الأرقام مع بعض. طب هنا 7 وهنا طبعا بيبقى فيه 1، ف7 زائد الواحد ب8 جذر الاتنين. طب و5 ناقص الأربعة ب1، فتطلع الإجابة 1 زائد 8 جذر الاتنين اللي هي رقم ج. السؤال التاني بيقولي ما ناتج 5 تربيع زائد 5 تربيع. طب ما 5 وتربيع ديت اللي هي 25 زائد 25 يعني بتساوي 50، فالإجابة تطلع د. سؤال رقم 3 بيقولك 49 AB زائد 14B تربيع بتساوي، خد ال7 B عامل مشترك. لما ناخد ال7 B عامل مشترك هيتبقى عندي ايه؟ 7A زائد، قولي كده اكتب عندك على الآلة حتى، 14 على 7 تطلع لك 2B، فالإجابة تطلع 7A زائد 2B اللي هي ب. سؤال رقم 4 بيقولي إذا كانت كثيرة الحدود 16x تربيع ناقص 40x زائد الk تربيع مربع كامل، فما قيمة الk تربيع دي قيمة الحد الثالث. فأنا لو عايزة أجيب الحد الثالث إيه قانونها؟ كان قانون بيقول الحد الأوسط تربيع، يعني 40x تربيع على 4 في الحد الأول اللي هو 16x تربيع، فيطلع بيساوي 40 تربيع ب 1600x تربيع على 4 في 16 هتطلع لك 64x تربيع. فالإكس تربيع هتروح مع الإكس تربيع، فيبقى عندي 1600 على 64 فتطلع بتساوي 25. نركز ال25 دي قيمة الكي تربيع، هو عايز الكي بس، تطلع بتساوي ايه؟ موجب وسالب الخمسة. ندخل في سؤال رقم 5 بيقول لي xy زائد 5x زائد 7y زائد 35 بتساوي x زائد a y زائد b. طبعا ده 4 حدود يعني تحليل بالتقسيم. تعالى ناخد من اول جزء الاكس عامل مشترك، هيتبقى لي ايه؟ y زائد الخمسة زائد، طب وناخد ايه من هنا عامل مشترك؟ ناخد ال7 عامل مشترك، هيبقى لي y زائد الخمسة. يبقى عندنا هنا y زائد الخمسة عامل مشترك، لما ناخد y زائد الخمسة عامل مشترك هيتبقى عندي ايه؟ x زائد ال7. فبقى عندي الخمسة ديت اللي هي قيمة البي، والسبعة دي اللي هي قيمة الايه. هو عايز ايه بقى؟ عايز ايه ناقص البي، يعني عايز 7 ناقص الخمسة اللي هي بتساوي 2. سؤال رقم 6 بيقول لي إذا كان عندي مثلثين A B C يطابق المثلث LMN، وبيقول لك قياس زاوية C 90 درجة، يعني مثلث قائم الزاوية. عايز قياس زاوية L زائد قياس زاوية M. طبعا عشان مثلثين متطابقين، فمعنى كده ان قياس زاوية C بيساوي قياس زاوية N، فاللي هما الاتنين يبقوا 90 درجة. طب ما احنا عارفين اصلا ان مجموع قياسات الزاوية بتاعت المثلث بكام؟ ب180 درجة. فلو احنا خدنا 180 ناقص 90 بتساوي كام؟ 90، فالإجابة تطلع ب. ندخل في سؤال رقم 7 بيقول لي إذا كان عندي AC بتساوي 12 سنتيمتر فما طول ال AE. طب ما أنا عندي هنا في توازي، وعندي الجزء بيساوي الجزء ده بيساوي الجزء ده، فإذا عندي ده بيساوي ده بيساوي ده، وهو مديني ده كله ب12 سنتي. فأنا لو عايزة أجيب ال AD بس أو ال DE أو ال EC، فأقول 12 على 3 اللي هي عندي بتساوي 4. فهو عايز ايه؟ عايز ال AE اللي هي عبارة عن AD زائد ال DE، يعني 4 زائد ال4، فتطلع الإجابة 8 اللي هي د. سؤال 8 بيقول لي إذا كان عندي C بتنتمي إلى محور تماثل AB، فما قيمة AC ناقص البي سي. من الجزء اللي هو قالهولي ان السي تنتمي الى محور تماثل AB، معنى كده ان انا عندي AC بتساوي البي سي، يعني لما اجي اطرحهم هما الاتنين رقمين زي بعض، لما اجي اطرحهم يديني ايه؟ يديني 0. سؤال رقم 9 اذا كان معايا سميشن الاف او المجموع بتاع الاف بيساوي 50، وسميشن اف في اكس ام بيساوي 800، فما قيمة الوسط الحسابي؟ طب ما احنا اصلا الوسط الحسابي بقانونه بيقول لك سميشن الاف في الام على سميشن الاف، يعني 800 على 50، صفر هيروح مع الصفر، 80 على 5 فيها 16.
ندخل بقى في أول سؤال من الأسئلة المقالية. أوجد في R اللي هي مجموعة الأعداد الحقيقية مجموعة الحل لكل من المعادلات الآتية. أول سؤال x تربيع ناقص 11 بتساوي 5. طب ما ده سهل قوي، x تربيع بتساوي 5 زي ما هي، السالب 11 تروح بعكس الإشارة تبقى زائد 11. تطلع الاكس عندي الاكس تربيع بتساوي 5 زائد 11 اللي هي 16. في الاكس تطلع بتساوي موجب وسالب جذر ال16 يعني بتساوي موجب وسالب الأربعة. الجزء التاني من السؤال اكس تربيع ناقص 15 بتساوي 2 اكس. الاتنين اكس دي محتاجين ننقلها الناحية التانية فهتيجي بسالب 2 اكس وفي نفس الوقت تكون مترتبة المعادلة، يعني هتبقى اكس تربيع ناقص 2 اكس ناقص ال15. طب حلو قوي، هنفتح القوسين بتوعنا، هنا اكس هنا اكس، عايزين رقمين نضربهم في بعض يكون الفرق ما بينهم بيساوي الاتنين اللي هو ايه، الخمسة في التلاتة ب15 لما نطرحهم يطلع لي الاتنين. هنا الاشارة ناقص يبقى الكبير هياخد اشارة اللي في النص، التاني هيبقى العكس. طبعا لسه كده السؤال مش خلص، احنا لسه هنقول اكس ناقص الخمسة بتساوي 0 واكس زائد التلاتة بتساوي 0 عشان نجيب مجموعة الحل. والسؤال اللي فات برضو ما جبناش مجموعة الحل، هتطلع مجموعة الحل بتاعت السؤال اللي فات بتساوي سالب الأربعة والأربعة. نرجع للسؤال ده تاني، الاكس هنا تطلع بتساوي الخمسة والاكس الناحية التانية بتساوي سالب 3، فمجموعة الحل هتطلع بتساوي كام وكام، سالب 3 و5 في قوس مجموعة. مديني في السؤال رقم 2 قيمة للA وقيمة للB وعايز A ناقص B الكل تربيع في أبسط صورة. طب أول حاجة إن احنا نعملها أصلا نعمل إيه؟ نبسط البي قبل ما نبدأ نحل. البي هو مديهالي بتساوي إيه؟ 1 على جذر 3 زائد جذر 2. طب ما تيجي نضرب في المرافق، هنقول جذر 3 ناقص جذر 2 على جذر 3 ناقص جذر 2، يعني هتطلع بتساوي جذر 3 ناقص جذر 2 على جذر 3. لا بقى هنا جذر 3 في جذر 3 تبقى على 3 ناقص 2، يعني هتطلع بتساوي جذر 3 ناقص جذر 2. هو عايز ايه؟ عايز ايه ناقص البي، يعني عايز اول حاجة قيمة الايه هو مديهالي جذر 3 زائد جذر 2 ناقص جذر 3. مش تنسى ان الناقص هيتضرب برضو في سالب جذر 2 فتبقى زائد جذر 2. ده هيروح مع ده هيتبقى لي عندي هنا 1 هنا في 1 وهنا في 1 فواحد زائد 1 2 جذر 2. هل هو عايز كده بس؟ لا ده عايزها كلها ايه، الكل تربيع، يعني هتطلع 4 في جذر 2 تربيع ب2 فتطلع الإجابة ب8. ندخل بقى في سؤال رقم 3، حلل كل مما يأتي تحليلا تاما. أول سؤال بيقولك ال تربيع زائد 8 ال ناقص ال20. طبعا هنعمل ايه؟ أول حاجة هنفتح قوسين، هنا ال وهنا ال، عايزين ال20 دي كام في كام، الفرق من بينهم يطلع لي 8 اللي هو 10 في 2. طب والإشارات، الكبير هياخد إشارة اللي في النص اللي هي الزائد والتاني هيبقى العكس. ندخل في سؤال 2 ب تربيع ناقص 4. دي سهل جدا، ده هنفتح قوسين قد بعض، جذر البي تربيع ببي هنا بي وهنا بي، وجذر الأربعة هنا 2 وهنا 2، واحد بالزائد وواحد بالناقص. ندخل بقى في الجزء الثاني من السؤال الثالث، بيقول لي استخدم التحليل لتسهيل حساب قيمة 87 تربيع ناقص 13 تربيع. شايفاك وانت رايح تجيب الآلة عشان تحله، لا طبعا ما ينفعش. ليه؟ لأن ده سؤال مقالي ولازم خطوات. هو عايز تحليل، هيبقى زي السؤال اللي فات، هنفتح قوسين، هنا هيبقى 87 وهنا برضو 87 وهنا 13 وهنا 13، واحد بالموجب وواحد بالسالب. طيب احنا عندنا 87 ناقص 13 هيطلع لك 74 في 87 زائد 13 100، يبقى عندنا 74% ب7400. كده انت تاخد الدرجة النهائية. ندخل في سؤال رقم 4، مديك شكل رباعي بيقولك ان قياس زاوية بي ب90 درجة، ومديك اي بي ب9 والبي سي ب12 والسي دي ب17 سنتيمتر والاي دي ب8. ماشي، عايز اول حاجة اثبت لي ان قياس زاوية دي اي سي اللي هي هنا ديت ب90 درجة، يعني عايز اثبت ان المثلث قائم الزاوية. طب انا ازاي اثبت المثلث ده قائم؟ كنت بروح اجيب اكبر ضلع واربعه
والضلعين التانيين بجمعهم واربعهم ويطلعوا كلهم بيساووا بعض. يعني ايه؟ طب ما انا عندي هنا الدي ايه ب8 والدي سي ب17، يعني انا فاضل لي اجيب الاي سي. طب ما انا هجيبها من المثلث ده لان ده قائم، اقدر اجيبها ايه من فيثاغورس الوتر. طيب يبقى عندي الاي سي الكل تربيع بتساوي البي الاي بي تربيع زائد البي سي تربيع، يعني عندي الاي سي تطلع بتساوي جذر 9 تربيع زائد 12 تربيع، فتطلع بتساوي 15 سنتي. كده جبنا الاي سي. نروح نشوف بقى دلوقتي ايه اكبر ضلع عندي. طلع ال17، يبقى هنربعه 17 تربيع يطلع بيساوي ال17 تربيع 289. اروح اجيب بقى الضلعين التانيين اللي هو عندي ال8 تربيع زائد ال15 تربيع، تطلع بتساوي كام؟ 289. طلعوا بيساووا بعض، فاذا المثلث قائم الزاوية، فإذا عندنا ايه؟ زاوية دي اي سي بتساوي 90 درجة. السؤال لسه مش خلص، ده عايز كمان أوجد مساحة الشكل A B C D، يعني مساحة الشكل كله. طيب هنجيب أول حاجة المثلث، مساحة المثلث اللي تحت ومساحة المثلث اللي فوق ونجمعهم على بعض، يعني هتبقى نص القاعدة في الارتفاع، فنص في 12 في 9 زائد نص في 8 في 15، فتطلع لك بكام؟ احسب على، فتطلع بتساوي 144 سنتيمتر. ندخل في سؤال رقم 5، بيقول لي إذا كان عندي AD متوسطا في مثلث ABC القائم الزاوية في ايه؟ عايز طول AD. طب الأول احنا محتاجين نجيب الإكس علشان نجيب طول البي دي اللي هو كمان بيساوي البي سي. فأنا أول حاجة أقولها إيه؟ أن أنا عندي اي دي متوسط، بما أن عندي اي دي متوسط فعندي البي سي بتساوي البي دي. تعالى بقى نجيب الاكس، يبقى عندي 3x ناقص 8 بتساوي 2x ناقص 3. هنحط الاكس كلها في طرف والارقام لوحدها في طرف، يبقى 3x ناقص 2x بتساوي -3 زائد 8. 3x ناقص 2x بx بتساوي -3 زائد 8 ب5. يبقى خلاص بما ان عندي البي دي بتساوي الدي سي تطلع كلها ايه؟ 7 سنتي. طب لو دي 7 سنتي ودي 7 سنتي يبقى كلها كام؟ 14 سنتي. بما ان عندي A دي متوسط خارج من رأس القائمة، فانا عندي A B بتساوي نص البي سي، يعني 14 على 2 فيها 7 سنتيمتر. طبعا دي عندي ال A دي مش ال A B. ندخل في سؤال رقم 6، عايز قياس زاوية B C D اللي هي الجزء اللي هنا ده. طيب ما احنا اول حاجة هو مديني زوايا الخارجة. طب ما احنا اول ما نستنتج على طول ان احنا عندنا ايه؟ مجموع قياسات الزوايا الخارجة بتساوي 360 درجة. طبعا نكتبها. خلاص يبقى هقوم واخدة كل الزوايا الخارجة اللي هي 4A زائد 3A زائد 4A زائد 4A زائد 5A بنساويهم ب360. طيب روح اجمع لي بقى 4 زائد 3 زائد 4 زائد 4 زائد 5 تطلع لك 20A. دول كلهم بيساوي 360. هنقسم هنا على 20 وهنا على 20، يبقى الايه عندي ب18. طيب هو عايز الزاوية اللي هنا دي. طب ما ده خط مستقيم، يعني الزاوية بتاعته 180، يعني انا اقدر اجيب ال4 ايه واطرحهم من 180 اجيب الزاوية اللي هو عايزها. طيب ال4 ايه بتساوي ايه؟ بتساوي ال4 في ال18 تطلع بتساوي ال72. يبقى قياس زاوية بي سي دي بيساوي 180 ناقص ال72، فتطلع لك ب180 درجة. وبكده نكون خلصنا حل النموذج الخامس. فاضل لنا آخر سؤال وهو سؤال الإحصاء، هتلاقوه محلول على قناتنا على التليجرام، الرابط تحت في التعليقات. ومع السلامة واشوفكم في الفيديو الجاي.